Décorer tout, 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 tout ici. كلش les cadres كلش. Regarde. عندهم حوايج شابين هنايا. جيتها خطرها برك. Voilà les cadres, voilà. عندهم حوايج. شوفي هادية هادية شوية، شوفيها شحال غالية. شوفي هادو ما كاع كواغط هكا تديهم décorer. اللي عنده راجل في الدار يا بنتي نكسع نرقز كخام avec la colle, voilà, avec la colle تشري فيهم la colle غير تقشري هكايا وديري فيها في الحيط. كاش خطره نسيي، والله كاش خطره نسيي في بلاصة تاع كوزينه تاعي هكايا، نشوف الا ننجح ولا مانيش عارفه شحال ال rouleau, je sais pas combien pour le rouleau. ومن بعد نشوف. هذايا مليح ديريه في كوزينه ولا عندهم حوايج شابين. شوفي، شوفوا البنات، تحبي تبدلي ديكور تاع الكوزينة ولا تاع الصالون ولا عندهم les rideaux، كلش كلش عندهم، خايد عندهم كلش خوتي. شوفي، ايوي واحد واحد والله ما يدير والو خوتي، ماشي à cause دراهم، à cause الخدمه، الخدمة اللي غاليه. تشري حاجة تخلصيها غالية خوتي. هذيك هي. انا شريت هذوك الحوايج خرجوني غاليين. علاه؟ باش يمونطيهم لك واحد بشحال. شوفوا هادو les rideaux خاوتي، 25 اورو. هذا مليح ال chambre تاعي هذايا ولا الكوزينة ولا كيفاش هو محطوط. حكموه هذا لاقلي ال chambre تاعي. كاين واحد برك، كاين غير واحد. والله ما درت même pas les rideaux، شريتهم ما عجبونيش، ما حبيتش نديرهم. والله خوتي ما حبيت نديرهم. كيما le salon هكايا شابين. من تمينا يديروا الظلمة شوية. Regarde شحال عندهم حوايج هنا شابين هنايا اللي حبيتيها، les couleurs هادوما زعما كاع اللي عند la couleur تاع دارك، فهمتوا؟ شوفوا la couleur تاع دارك كيفاش ديري دارك. شوفوا هادوك والله مازال ما شريتهمش، هادوك تاع le salon تاع هذيك 35 32 تاع الصالون تاع لازم نشري وحده تاني نديرها. Voilà هادي شابه، هادي شابه، هادو ما كاع شابين. مخيط تاع le canapé كي نشري ال canapé ان شاء الله. ما شريتش كاع canapé، انا نطبعو. راني نمشي نهضر خوتي ونهضر لكم ونوريكم ونهضر لكم، تقولوا لي تهضري بزاف. شحال شابين les couleurs يهبلوا. انا حبيت ندير canapé، ندير même les rideaux هكاك، ندير canapé وندير les rideaux كيما هادو، ها طيشيهم في ال canapé شابين. هادوما يديروهم في الحيط ثاني هكايا، في الحيط هكايا شابين هادوما. لازم نشري la perceuse. والله خوتي نشري la perceuse على جال هادية نديرهم انا في داري. انا ندير، نستناش واحد يجي يدير لي حاجة في الحيط يخلص 30 اورو 40 اورو. شوفوا هادوما شحال شابين. 41 اورو. وهذا بصح صغار على بالكم، صغار كبار وقيله كبار، لا لا كبار. Donc هذا اللي يليقني ال chambre تاعي. هنا عندي كلش بيض في ال chambre تاعي. هذا 34 اورو، 30 30 30 34 اورو. هذا تاني voilà، هذا 25 اورو صغير. هنايا كيفاش يديروا؟ يخلطوا، يشريو واحد بيض. Bonjour, je parle kabyle. Pas de souci, vous inquiétez. Merci. كيما هادو هما هكا تقدري في ال chambre تاعك ديري هكا واحد هكا واحد وديري واحد ابيض تاني، parce que هما صغار هكا يديروا هنايا، يديروا ثلاثة أربعة هكا يجيو شابين في الآخر. هادو ما عجبوني، هادو ما تاني. يا شحال واحد كي يتمنى في الصالون ملاح هادو الخشان. شوفوا les couleurs يهبلوا، les couleurs يهبلوا. شوفوا هادو هما 5 اورو شابين. انا تمنيت نشري canapé هكا ولا بيوضه ولا شحال مترات هنايا. C'est combien؟ C'est ال velours هادوما، c'est ال velours هادوما شابين تاني. هادوما واحد 3 مترات هكا يكونوا. هادوما ولا غير عندهم كبار هنايا. Madame, il y a pour comme ça 3 mètres. Il n'a pas? Il n'a pas 3 mètres comme ça? Non, en 3 mètres, ça sera celle-ci. En 3 mètres 10. C'est des extensibles. Donc on les aurait en noir, en blanc ou en acier brossé. Ouais. Après, il y a le, comment ça s'appelle, comment tu les fais dans le, comme ça. Après, vous avez les supports. Ah, les Voilà. supports, Vous avez voilà. les supports pour mettre sur le mur, ou au plafond. Et après, vous rajoutez les embout en fait pour finir votre barre à rideau. Ça vous permet vraiment de choisir ce que vous voulez Voilà, faire. mais parce que moi, mon salon, il est 3 mètres. D'accord, ok. Donc ouais, il faudra La arrêter chambre à mètre et demi comme ça. D'accord, ok. Donc il faudra effectivement partir C'est sur combien, des ça? extensibles. Là, vous êtes à 13,90 €, 13 euros, ouais, oui, 14 c'est euros. bien. Ouais. C'est 13 euros. Après le Alors, à 14 euros, après vous Ça, rajoutez, comme ça. 10, donc ça va nous faire 24. 10, oui. Et après, à peu près, voilà, Oui, vous en oui, avez je pour fais du 35, chose du 40 bien, euros hein, grand quand même. maximum. Oui, Voilà. je fais du chose du bien, oui. Ouais. Merci. Je vous en prie. Voilà, راني فوقني دراكا ندخل صغد صالة هذاك هيوان. Voilà. نخليكم البنات، راني وريت لكم شويه، جيت لهنا ونروح لتاع الصباط هذاك تاني.